مهك هالشي كتير حلو، شكرا إلك. استاذ انا لازم اوضح شغله للعمال إيه وبرجع. رجاء. يلا ريكي، أنا بدي أحكي معك بموضوع مهم، تفضلي. مثل مو شايفين هون الطاولات الرئيسيه. شوريا، أنا ما عم أفهم ليش هيك عملت؟ ايه شوريا، قول ليش هيك عملت؟ اسمعوا، انتوا لازم تحكوا مع بعضكم. أنا حضرت هاي الكعكة مشانك أنت، كان بدي أتشكرك، والحقيقة من امبارح كان بدي أتشكرك، بس أنت على طول بتتجاهلني. اللي عم تعمل هذا الشيء قصدا لحتى تزعجني يعني؟ شو هالحكي؟ ما كان عندي أي فكرة مهك، عن جد. وليش عم تبكي بعدين؟ يعني شو صار حتى تبكي؟ مهك؟ أنا ما عم أبكي مهك؟ أنا بس كنت مهك. بدي أتشكرك، بس أنت ضليت كل الوقت عم تتجاهلني وتقضي وقتك مع ريكيتا. أنا هلأ عم حذرك ما عاد تقرب من ريكيتا بنوب، لأنه لو شي حدا تقرب مني أنا أكيد ما رح تقبل بهالشي، مو؟ كملي رجاء، قلت لك كملي. أنا بعرف كتير منيح إنك ما بتقدري تعملي مثل هيك شغلات لأنك بنت بسيطة وما عندك من هي الحركات أبدا. ريكيتا، مهك ليش ما بتعملي شيء يخلي شوريا يحوم حواليكي مثل ما عم يعمل مع ريكيتا؟ انت ليش عم تخلي مهك تحس بالغيرة؟ إذا حست بالغيرة بتصير تعبر عن حبها. أهلا وسهلا، تفضل. شرف. يا موظف. حاضر. نعم مدام. هدول الرجال عم يشتغلوا عمال بمكان محترم، خلي هالإخوة من عائلة شارما يفهموا وقل لهم يقدموا القهوة بحماس أكتر، شكلهم كأنه جايين عم يشتغلوا لمجرد التسلية. يلا. حاضر مدام. أهلين. انتوا هون شو عم تعملوا؟ بين عليكم ما عم تشتغلوا شغلكم بشكل صحيح أبداً. لازم تشتغلوا بحماس أكتر، لا تتصرفوا هيك مثل الناس البسيطة. عفوا منك يا أستاذ، معلش تحكي باحترام؟ هي مو طريقة لائقة للحكي. إذا مو عاجبك حكي برميكم انتوا اثنين برات المحل، مفهوم؟ لا عن جد؟ هلا أنت بدك ترمينا؟ يلا لكان امشي ورجيني حالك. ما أنا أشوف خلص يا أخي، علينا وعامل لي حالك رجال. أنا رح أورجيك مكانك. أنا رح أورجيك أنت. يا أخي يلا ورجيني بعتذر لشوف منك، شو رح خلص تعمل. يهمك رافي، خلص. شو فكر حالك؟
شو قلت له؟ حكيت مثل ما قلتي لي بالضبط. اوعك تغفل عنهم لا. ها. خليك ملاحقهم، ولا انا يهمك بدي مدام. اعرف منك انت. مفهوم. يلا روح على شغلك يلا. بدك تنتبه منيح اخي. شوي شوي. انتبه، على مهلك على مهلك على مهلك. شوي شوي. ايه خلص انا بحكي معه ان شاء الله مو صار. خرج لا مطلوب. تاكل هم انت. كل شيء رح يكون مشتاق تمام اشتغل ومثل ما محل البسي. رافي رافي. إيه، وفيني على هذا طول الشغل. بالك. ايه انتبه، على مهلك شوي، على مهلك شوي، شوي. على مهلك على مهلك. شوي شوي. كل البضاعة تحملت؟ لا، بانا شوي من البضاعة ونحن جايين على الطريق. مو كنا عم نحملهم قدام عيونك شبك. رافي اهدى بكفي. وحضرتك اصبر علينا شوي. ايه مثل ما اتفق. رافي اعطيني مذكرة التسليم تبع البضاعة. بس اخي انا ما معي اياها لهي المذكرة، هي القائمة اللي موجودة معي. البضاعة اللي بدها تتحمل. طيب لكان خلينا نجيب البضاعة الباقية يلا. اسمع لسه في كرتونتين ثلاثة. إيه، استنى رح شوي، نجيبهم يلا. ونرجع لك. يلا. وقف وقف. استنى. انت لوين رحت لوين رحت؟ لك تعال لهون. جيفان، هذا اخذ البضاعة وراح. شو بدنا نعمل هلا؟ انت يا استاذ تعال شوي، في عنا مشكلة هون. هداك الزلمة راح مع البضاعة. شو هداك في؟ هداك ساق الشاحنة راح مع البضاعة ومشي بدون ما يوقع على الاستلام. شوف انا معي قائمة بالبضاعة. هات لشوف. استنى رح اتصرف انا. شو بدنا نعمل؟ ولي لك شو هالمصيبة هاي؟ كيف انت الامور ولا بالصالة؟ يهمك، انا مشيت كل شيء طيب حسب مدام الخطة اللي البضاعة اللي اجتنا جديد انسرقت. شو قصدك البضاعة انسرقت؟ البضاعة انفقدت بسبب اهمال العاملين. تفضل رح ورجيك بعينك، تعا معي. روح لشوف. المستودع فاضي. هدول العاملين الجداد هن المسؤولين عن البضاعة. مو معقول. خلونا نخسر كتير وما إلهم غير يومين هون. ليك صهري لازم تحكي مع الشرطة فورا. اسمع شو رح اقول لك، ايه استاذ؟ نحن ما عنا تفاصيل عن العمال الجداد. ايه معنا. اتصل بالشرطة فورا واعطيهم هي التفاصيل، فهمان علي؟ ماشي استاذ. مرت عمي انا رايح فورا على شركة التأمين حتى خبرهم بالسرقة، ماشي؟ ايه طبعا ابني، روح بسرعة. مو معقول. شو نعمل؟ ايه والحل هلا شو بيعرفني شو بدنا نعمل. شايف حظنا ليش هيك صار؟ بس بتعرف اللي صار كتير غريب، كيف قدر الشاب يروح مع البضاعة من حاله بلا ما يخبر المدير؟ معقول؟ أنا أعطيته القائمة للمدير، بس كان أحسن لو وقع على مذكرة التسليم. اللي صار كان غلط كتير. يا موظف ايه مدام. بعت هدول الاثنين لجوا لحتى ينظفوا المحل. ماشي مدام. فوتوا نطفوا جوا. خليكي بعيد، شو ما بتفهم؟ هذا بيكون محلك انت؟ بقصد انه هذا المحل لمهيت ابنكم. لازم تكونوا كتير ممنونين إله إنه وظفكن عنده. انتبهي مع مين عم تحكي ها؟ اوعك تغلطي معنا ولا رح نضطر انه نتصرف معك غير تصرف. يا موظف تعالوا زت هالزلمة هاد برات المحل، لأنه واحد قليل أدب وما بيعرف يحترم مديرته بالشغل. الحقيقة نحن مقتنعين انه ما في شغل كبير او شغل صغير، بس اذا قبلنا انه نضل نشتغل مع عالم سيئين مثل حضرتك ما رح نقدر نحترم حالنا بعد هلا. وهاي الطاقية تبعك وثياب شغلك هلا بنبعث لك اياهم. ايه وخدي هاي. يلا جيفان خلينا نمشي. يلا بالناقص. ونظفي هنيك كمان. بدي كل هي الاماكن تكون نظيفه. ما يعني بدي لازم اي شيء. ننظفهم ايه طبعا من زمان. هيك احسن. بسرعة لازم نخلص هيك شغلنا الامور عم بكير. تمشي مثل ما بدك. بكره بتشوف كيف كل شيء رح يتحسن. هذا أحسن شيء بنعمله.
طبعا طبعا. تعال نضيف هون لو سمحت. أهلين. مين بتكون؟ مهيك أنا أرجو رفيقي فيكي. ايه فيكي قال لي هيك لازم غازلك من شان زوجك يشعر بالغيرة. مهيك هذا مو معجب عادي، هذا كتير مميز وإجا يشوفك. مهيك مهارتك المميزة بالطبخ خلتني خاف منك. أنا بتمنى لو بقدر افتح لك مطعم. آسف مهيك بس كان ضروري. فيكي هيك قال لي. انتي مو بس بتطبخي بطريقة جيدة، كمان حلوة كتير. أنا محظوظ إنه تعرفت عليكي يا حلوة. مهيك شوفي كيف جن لما قلت لك يا حلوة. فيكي مين هذا الأهبل؟ لك ذوق. شوريا هذا رفيقي وإجا من مومباي. مومباي؟ مهيك انتي لازم تجي معي على مومباي. رح تصيري طباخة مشهورة كتير، أو رح تصيري أشهر طباخة لدرجة إنه مجموعة بوليود كلها رح تلاحقك. عن جد شكرا لك على هذا العرض. يلا كفي شغلك عفوا بسرعة. منك استاذ، تعال تفضل معي. مثل ما قلت لك. منيح. هي ما رح تروح لمكان. وعندها كتير التزامات حتى تشتغلها هون. هي صاحبة المطعم وعندها مشاريع. وأنا بكون زوجها للست مهك. أنا بعتقد إنه زوجك ما بده إياكي تنجحي مهنيا، وبعتقد هي فرصة ما بتتكرر. استنى لحظة. لا مو هيك، أنا ما رح خليه يتحكم فيني وما رح اسمع منه كل شي بيحكي. أنا بأكد لك هالشي. طيب شو قلت عن شغل مومباي؟ وهون لو شو سمحت طبيعته؟ كمان. شفتي؟ ايه هون. شبك؟ فيكي تحكي معه بعدين. هلأ لازم نخلص الشغل اللي بين ايدينا. شوريا بترجاك شوي وبرجع. وهنيك كمان. شوفي مهك، أنا متأكد إنك كنتي مشغولة بالحكي لما الفيران فاتوا على المطعم. ارجعي على شغلك. شوريا واحد سخيف دائما كان يقول ما بده يتزوج، بس بالآخر تزوج هي اللي اسمها مهك وبحبها كتير كمان. اثنيناتهم مزعجين. حاجة بقى تضغط علي، خلص أنا بتصرف. بما إني ما عجبتك يا شوريا، أنت رح تدفع الثمن غالي. بوعدك إني رح خرب لك حياتك، حتى مهك رح تبعد عنك. انت لسه ما بتعرفيني لما بعصب. رح تكتشفي انه اذا قربتي من حدا مرة تانية فوقتها ما رح اتمالك اعصابي، ويمكن وقتها ضل اضربه لحتى موته. بس انت اللي ما كنت ترضى انك تحكي معي، وجاية هلا بتقول انك بتقتل بسهولة اي حدا بيحكي معي. ايه مرت عمي؟
كيف؟ ايه طبعا. شو صاير معها؟ يا حضرة الشرطي هذا الحكي مو صحيح، نحن ما سرقنا شيء. انتو كذابين. انا وظفتكم وما قلتوا لي انه انتو من عيلة موهيت، ولا حتى اعترفت انك ابوه لموهيت. شو اللي عم يصير هون؟ مرت عمي، عمامك الاثنين يا مهك رح يتوقفوا عند الشرطة. هن سرقوا بضاعة بقيمة 10 مليون روبية من محلنا. شو؟ كانت خطة مدروسة منيح. بلشوا الشغل بالمحل بدون ما يقولوا مين هنن. عمي انت احكي لي شو اللي صاير؟ مهك يا بنتي، أنا وعمك جيفان قدمنا على وظيفة هنيك وما كنا بنعرف إنه المعرض ملكه لموهيت. المدير كذب علينا وقال بده يوظفنا مندوبين مبيعات، وبعد هالشي وظفونا كعمال عاديين. ولما رحنا اليوم على المحل قالوا لنا حتى نحمل بضاعة على الشاحنة، ونحن عملنا هذا الشيء، وهلا جاي عم يتهمنا إنه نحن سرقنا البضاعة. ايه طول بالك، خد نفس سيد شارما. لو حكيك كان صحيح لازم يكون معك إيصال. يا سيد انا ما معي اي قائمة، وحتى ما طلبت منهم يحملوا البضاعة باي شاحنة. بتمنى يا سيدي انك تصدقني، هذا اللي عم يحكيه كله كذب. حضرة المفتش هو ما عم يكذب أبداً، هداك الكذاب. ليكي خالتي لو سمحتي اهدي. وانت حضرة المفتش بدل ما تيجي تعتقله نعتقل شوفير الشاحنة بالأول، وقتها بيعترف. نحن كمان عم ندور عليه، بس الشاحنة التقت هون قدام البيت وفيها البضاعة، هذا اللي شفناه. هذا الحكي كلياته غلط، ابني وحماته عم يتآمروا علينا. وهلا شو يا موهيت؟ أول شي كان بدك العقار يتقسم بيناتنا وما قدرت تنفذ اللي بدك إياه، وهلا أنت مصمم إنه أنا وأبوك حرامية وبدك الشرطة تاخذنا على السجن. كيف تقدر تكون ندل لهالدرجة؟ لا بقى تحكي معي هيك عمي. كنت بدك تشتغل بمحلي لأنه كنت ناوي تدمرني، مزبوط كلامي؟ شو هالحكي؟ مو أنا الندل، أنتو. موهيت بكفي. أنا صرت أستحي قول إنك ابني وإنه أنا ربيتك. وصلت معك إنه تتهم أبوك وعمك بالسرقة كمان. مرت عمي طولي بالك شوي. حضرة المفتش قصصهم ما رح تخلص، خلصنا وروحوا اعتقلهم. حضرة المفتش اللي انت كيف رح تعتقلن ولهلا ما لقيتوا شوفير الشاحنة؟ مدام نحن عم ندور عليه، بس نحن لازم نعتقلهم لحتى يلتقى السائق. إذا لقيناه وشهد لصالحهم وقتها رح نطلق سراحهم. بس يلا تعالوا خدوهم. لا مو هيك، ليش هيك عم يلا تعمل؟ معي. لا هن اخذين يلا ابوك امشي معي. وعمك على السجن. شبك ما بيصير تصدقون الون، ما بيصير. اللي انت كيف بترضى؟ ليش هيك تغيرت؟ مو هيك شو صار لك؟ مو هيك شو ناطر؟ روحوا وقفون. حكيهم كلياته كذب. مو هيك بترجاك. موهيت صرت عم تغلط، والشي اللي ساويته مستحيل نسامحك عليه. مو هيك انت ليش عم تتصرف هيك؟ بترجاك روح واقف الشرطة. بترجاك تفهم القصة منيح. عفوا انت ليه ما عم تفهم علينا؟ لحظات. شوريا
انت كم سنة إلك بالشرطة؟ 4 سنين. سيد كريبا شانكر 4 سنين بالشرطة. لو بدال الشرطي كنت حرامي، ولو سرقت شاحنة محملة بضاعة بملايين الروبيات، هي الشاحنة وين بتحطها؟ وكيف بتتصرف لحتى تخفيها؟ كنت رح أخفيها بمكان بعيد. صح، كلامك صحيح. ما كنت رح تجي تصفى قدام بيتك، مزبوط؟ بالرغم من هيك انت صدقت انه العم جيفان والعم رافي سرقوا هالبضاعة وجابوا الشاحنة وصفوها هون قدام بيتهم. في حرامي هيك بيتصرف؟ خليني اقول لك شغلة بعد اللي سمعته. انا رح اقدم لك معلومات عن هالحادثة، وين صارت هي السرقة وكيف. شو رأيك؟ DCB 00922. هاد بيكون رقم حساب موهيت شارما المصرفي. لو سمحت فيك تتفقده وتشوف الحساب. أنا حولت من حسابي لحساب السيد موهيت 12 مليون، وهن موجودين بالبنك. أنا دفعت هالمصاري مني لموهيت مقابل هي البضاعة اللي موجودة بالشاحنة هاي. وأنا بدي أهدي هي البضاعة لبيت حماي، وبظن فيني أعملها. سيد شارما، صحيح هذا الحكي؟ السيد شوري كنا حول المصاري على حسابك بالبنك؟ ايه صح الحكي، بس هدول حاجة حكي فاضي سيد كنا. إذا كان مشتري البضاعة لكان وين الفاتورة؟ صحيح تمام هالحكي. البضاعة تسلمت والدفع تم. وين الفاتورة؟ وهلأ أنا جاي حتى أخذ الفاتورة تبعي، بس هن ما بدهم يعطوني حقي، لأنهم ارتكبوا عملية احتيال ضريبي، صح؟ الحكومة أصدرت ضريبة السلع والخدمات. هاي القرارات اللي تحط العالم اللي مثلكم عند حدهم. أنا بعرف كيف أتعامل مع الناس الماكرة مثلكم. امشوا معي. بس على الأقل خليني أحكي كلمة واحدة. بعد عني. جيبون. يلا امشي معي. اسمعني شو امشي يلا. بس خليني امشي. اسمع شو الموضوع. بدي لك كلمة، استنى شوي. مهيت تسلم يا أبي. ما في داعي. شكرا. شكرا يا أبي. حاجة تضلي قاعدة هيك حزنانة وعم تبكي؟ خلص ما في فائدة من هالبكي على هذا الولد. أنا بقصد إنه ما رح يتغير شيء إذا ضلينا حزنانين وعم نبكي. لازم بقى نتقبل هالشيء. سونال، انت شو عم تعملي؟
خليكي مرتاحة. انت لازم تديري بالك على حالك بسبب مشاكل العيلة. لو سمحتي لا تنسي انك حامل، مو هيك غلط كبير. في سبب لهذا الشيء، في مين عم يلعب بعقله؟ ما في داعي نلوم أي حدا، وقد بيكون الحق على ابننا. نحن ربينا موهيت وأخته سوا. موهيت غلط وغلطه كان كتير كبير، وهو بيستاهل يدفع ثمن غلطه. يا جماعة انسوا اللي صار، لأنه ما في فايدة من البكي على شيء صار وراح. موهيت ابن هالعيلة ورح يجي يوم بعدين يعرف غلطه. وانتوا لو سمحتوا انبسطوا وفوتوا تعشوا رجاء. يلا تعالوا. مهك انت كمان لازم تبقي هون، انا رايح عندي شغل. اتصلي فيني اذا صار معك شيء. ماشي، انا بروح المساء على البيت. رح ابعت لك السيارة. مهك في شغلة مهمة، رجاء لا تفهميني غلط، ولا تقولي هذا الشيء لأي حدا. رجاء. بعتقد انه خسرنا موهيت للأبد. انا قلت لهم كل شيء منيح بس من شان يرتاحوا وما يضلوا آكلين همه، بس هالشي مو صحيح. مهك انتي كوني قوية واطلبي من سونال تكون قوية. عيلتك هلأ محتاجتك رجاء. شو اللي عامله موهيت لحتى ما عاد يرجع؟ شبك؟ انت محامية ولا وكيل حدا تاني؟ ليش لازم ادفع مصاري وانا ما بعت شوريا شي؟ ليش لازم ادفع ثمن هالكذبة؟ يعني شو بدك يعني اعمل؟ في 12 مليون روبية بحسابك، من وين؟ فيك تجاوب قلي، لهيك يا بتدفع غرامة او جهز حالك على السجن. شو بده يبقى معي هلا بعد ما ادفع هيك مبلغ؟ رح اضطر اتخلى عن نص المبلغ اللي بحسابي بدون سبب. استاذ لازم تدفع كفالة وتصفي ضريبة المبيعات، واذا ما بدك تدفع هذا المبلغ رح يبلش قسم الضرائب يراقب كل اعمالك التجارية. هاد شوريا شو مفكر لي حاله؟ يعني كل واحد بيشتغل ضده لازم يوقع على راسه شك. بس أنا اشتغلت منيح ورضيت أخسر بالمسابقة مشان هدول المصاري. حتى كمان أنا خليتهم يقسموا البيت. بس أنا شو استفدت هلأ؟ موهيت نحن شو رح نعمل؟ كان عندي كتير أحلام ناوي حققها، بس شكله ما عاد في أحلام. شوفي اختي، هاي الصورة كتير حلوة. فرجيني. شوفي ليكي انتي هون مبينين كتير حلوين سوا. خالتي لساتها سهرانة؟ هاريش بالصورة كمان، خدي شوفي. بنتي مهك ليكي، نحن عم نشوف صور عرسك. مهك فيكي شي بنتي؟ صاير شي مو منيح؟ خالتي بتجي شي مرحلة بالحياة وبصير فيها كل شي منيح، ولا الحياة دائما رح تحط بوشنا التحديات وتجبرنا انه نقاوم ونواجه الصعوبات. مهك هيك الحياة دائما. إذا السعادة هي كل شي بتعيشيه ما بقى رح تشوفي قيمة الحياة، حتى رح تبطلي تقدري العالم اللي بتعطيكي السعادة والحب بهالدنيا. مهك ليكي، الواحد لازم يدور على السعادة، هي مستحيل تجي لعندك هيك منها لحالها. فهمتي بنتي؟ ايه. تعرفي مهك، صحيح أنا ما ولدته لشوريا، بس أنا صرت بعرفه كتير منيح. ممكن يزعجك وممكن يضايقك،
بس بالحقيقة هو بحبك كتير. ما بتوقع انه حكيك صحيح. هو دائما عم يكون مع ريكيتا. شو بكون؟ انا عم قلكن اني متضايقه وانتوا عم تضحكوا علي؟ مهك إذا بتضلي قاعدة وعم تحكي مع خالتك وتقضي وقت وتاركة زوجك لحاله، إيه؟ طبيعي يقضي وقت مع غيرك. بترجاكم لو سمحتوا وقفوا ضحكوا ساعدوني. تمام. مهك إذا بتعملي مثل ما منقلك، شوريا رح يضل عم بيلف ويحوم حواليكي طول العمر. كيف؟ انتي هلأ بس اسمعي مني، وأنا بضمن لك كل شي رح يكون منيح. واسألي أختي ليلى. يلا. عن جد؟ مزبوط، ولازم تديري بالك منيح. عم تفهمي يا بنتي؟ مثل ما عم نقلك. ما رح علمك. فهمتي؟ لا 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 لا، أنا مستحيل ساوي هذا الشيء، ما فيني. بنتي وقفي شوي. مو معقولة هالبنت. شو بدك مني؟ بدك تزعجني أكثر؟ اسمعني، انت مانك مهم، بس انت المسؤول عن الشيء اللي صار. وانتبه، اذا ما بتحسن تصرفاتك رح تخسر عيلتك، ثروتك الحقيقية اللي عن جد بتحبك كتير. خلصنا حاجة تتولدن بقى. اعترف انه انت ساويت شيء غلط وقت حاولت تخليهم يفوتوا على الحبس بسببك. بلا هالتهديدات واحتفظ بالنصايح لنفسك، وإذا ما عندك حكي تاني يا ريت تسكر. انا ما عم انصحك ولا حتى عم هددك ابدا، انا عم حذرك موهيت، لا تغلط هالغلطة. انا غلطتها من قبل. انا قدرت المصاري اكثر من الحب. انا ما عطيت مصاري لفوز بالمسابقة، انا كان بدي انك تعمل شيء لحالك انت. كان بدي مهك تكون مبسوطة، لهذا السبب هيك سويت. يبدو انك بعد ما قضيت وقت كتير مع مهك صرت كذاب واناني مثلها. انت ما اعطيتني المصاري الا كرمال مصلحتك الشخصيه. لا تبرر عملتك وما في داعي تخاف علي. خاف على حالك شوريا كنا. موهيت، بدي اجمع مصاري كثير حلوه، انبسطنا فيها كثير. مجرد ما انا اصير غني العالم رح تحترمني. اسمع يا فهمان، انت رح تاخذ ضعف المبلغ اللي رح تستثمره. انا اشتريت شقة بس من ورا جمع المصاري 4 مرات بهالطريقة، سمعتني؟ اخذت ضعف المبلغ. لو سمحت، انت بتعرف كيف الواحد بياخد ضعف المبلغ؟ انا بدي اخذ مصاري بهي الطريقة، لو سمحت احكي لي. ومين بتكون؟ روح. اسمعني، اسمع، خليني خبرك. بالحقيقة هالعالم اللي انت عايش فيه في نوعين من الناس، قسم منهم بدهم يكونوا محترمين وسمعتهم حلوة، والقسم الثاني اللي بيحبوا يجمعوا مصاري كتير. وأنا من الفئة الثانية، وما بيهمني شو ما رح تعمل فيني. بدك تضربني، بدك تقلعني، ما رح روح لحتى تقلي كيف جمع مصاري، لأنه شوريا كنا نصب علي وأخذ كل مصاري. ليك اسمعني منيح، رح أعطيك رقم. هذا ماشي. لواحد بتدق له وبتقول له أنور أعطاني رقمك، وبتساوي اللي بيقول لك عليه. هلا روح، رح تحقق أحلامك. طيب ماشي. يا أخي أعطيني ورقة وقلم. يسلموا إيديك. خذ هذا الرقم، يلا روح من هون. أستاذي، تمت المهمة. لو سمحت تأكد إنه الأسلاك موصولين صح. حاضر مدام. أخي، لو سمحت خد هدول قبل ما نبلش بالشغل. ألو؟ إيه مرت عمي؟ لا مرت عمي ما تقلقي بنوب، كل شي رح يكون منيح. ريكيتا، انت مو شايفة؟ صار لك شيء؟ أنا منيح. متأكدة؟ متأكدة. طيب ما انتبهت كيف وقعت. أكيد؟ إيه انت منيحة؟
شعور كتير حلو اني ضايقها لمهك من اول النهار. مشاغب، مو معقول. اوه طبعا بما انه بيعرف اني ما رح اتركه مستحيل يقدرني بنوب. ولا يهم. لا مو مشكلة بسيطة. ريكيتا، اسمعيني، خلصنا من الأسلاك والبلاط كمان. طيب. وجددنا الأساس. تمام. مع مكافحة الحشرات والتنظيف من بكرة رح نكون قادرين نبلش من جديد. بترجاكي بس اقفلي الباب، أنا صار لازم روح. ماشي، أنا بهتم بكل شيء، أنتي روحي. إيه صحيح، خبري لشوريا. إيه مهيك ما حكينا بالقائمة الجديدة. مو معقول، كان في شغل كتير لهيك أنا نسيت. خلينا نحكي فيها بكرة، معلش. ماشي بكرة. منيح، انتبهي على حالك. وانتي كمان. باي. سلام. مهك هلأ راحت. ريكيتا، وين مهك؟ هنيك. خليها تنتبه، هي البنت ممكن تسوق، الموتور تبعها بيتهوى. انت السبب، دايما بتزعجها. ريكي، خلينا نسكر هلا. انا رح وصلك على البيت. انت روح وانا رح سكر. بصراحة المهندسة شوي وبتكون هون، انا لازم شوفها. طيب خدي هدول. ماشي، انتبهي. الو. الو شوريا. ايوه. الو. مين؟ ايه انا لقيت رقمك على موبايل هي المدام، صار معها شيء، هي على الطريق، الاسم يلي على البطاقة مهك. شو؟ لو سمحت استناني هنيك، بعت لي العنوان فورا بسرعة رجاء. انت لازم تجي، انا رح ابعت لك العنوان. يلا. خد. مهك، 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 وينك انتي؟ مهك، مهك، وينها؟ فقير